والصلاة والسلام على النبي الذي جاء آخرا واصطفي أولا. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأما بعد، إنه في واقع الأمر في هذه المناسبة هناك العديد من القصائد الرثائية في الشيخ ماجد العقاب العجل رحمه الله، وهو أحد أهم رموز الكرم والمعرفة، ويعتبر نبراس وأحد أهم أعيان شمر. وفي هذه المناسبة نترحم عليه رحمة الله عليه. أما الآن فللشعر دور في رثاء الشيخ ماجد العقاب، وقد كان للشعر في الماضي دور كبير، وقد قالوا النقاد أن أصدق الشعر الرثاء. فمعنا مجموعة أو كوكب من الشعراء. نبتدئ أولا بالشاعر فياض الشمري، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. الله يرحم الشيخ ماجد، والله يجزي الشيخ فرحان خير. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا الله يا رب المخاليق والكون، يا واحدا بمرة جميع البرايا، ينفرج الضيقة المن كان مغبون، حنا بظلك يوم نلفي عرايا، ترحم عزيز داخل القبر مدفون، انت الرحيم وعالم بالخفايا، تجعل ابو عارف عن النار مصيون، تجعل ابو عارف عن النار مصيون، ارحم جنابه يا كبير العطايا. الشيخ ماجد ركن عالي من ركون، ركن نشمر من رجال النهاية. الشيخ ماجد ركن عالي من ركون، ركن نشمر من رجال النهاية. أخو هيا مزبان من يطلب العون، يبشر بفزعات الفخر والحذايا، ياما فتح بيبان من دون مسجون، يقدم أبد ما هاب باب السرايا، شيمة وقيمة واعتبارات ومتون، يدحم بها لسل سيف الرزايا، تاريخ والتاريخ بالفعل مقرون، تاريخ والتاريخ بالفعل مقرون، يوم العرب تحفظ حقوق وهوايا، أبوه عقاب الذيب بالكون مبخون، فارس شجاع يقود جمع الطنايا، أبوه عقاب الذيب بالكون مبخون، فارس شجاع يقود جمع الطنايا، يوم المعارك وحده بالسيف مسنون، من نجد واشعار العرب له رواية، يوم الفشق يارد على الجمع بالكون، يوم الفشق يارد على الجمع بالكون، يدحم على النيران ذيب السرايا. يا محمد الماجد، يا محمد الماجد ولا عنك مكنون، ان غاب ماجد انت فوق الهدايا، انت بمكانه والامل فيك مضمون، صيتك وعلمك مثل نجم سمايا، حيلك يا ابو نايف اسنافي وموزون، ومن بيت عز وفيك كل المزايا. تعيش تعيش تعيش.